بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين، ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. النهارده الحلقه بتاعتنا بتتكلم عن السي ان سي او الكلادنج اللي هو بيبقى فيه شكل ديكوري، ازاي تقدر تركبه على واجهه ازاز. طبعا انا هديك خطوات سريعه يوم ما تفكر انك تركب سي ان سي على الواجهه الازاز. خد بالك من الاتي: اما يجي مقاول الازاز يركب الازاز بتاعه، تمام، اول حاجه بيركب الشاسيه، سواء هتركب كيرتن وول او هتركب استراكشر. تمام. بعد ما بركب الاستراكشر، قبل ما يركب الازاز لازم تكون متفق مع المقاول بتاع السي ان سي عشان يبدا يركب منظومه التثبيت اللي هتكون بين الفواصل بتاعه الازاز. تمام. فانا خلاص المقاول بتاعي ركب الاستراكشر بتاعي، تمام، او ركب الكيرتن وول بتاعي. ببدا اكلم مقاول السي ان سي اللي هو يبدا يركب لي منظومه التثبيت مباشره على الالومنيوم بتاع الازاز، بحيث اما يجي يركب الازاز تكون هي ما بين الفاصل بتاع الازاز. طبعا لو انت هتركب السي ان سي على الازاز يفضل انك تبعده شويه في حدود 25 او 30 سم، لو انت هتعمل شباك خلف السي ان سي بحيث ما يكونش ظاهر عندك. تقدر برضو المسافه 30 سم اللي هي بعيد عن الازاز تقدر برضو تقفلها بسي ان سي، او ممكن تسيبها مفتوحه حسب الديكور المتاح ليك. كذلك برضو ما تيجي تعمل يافطه او تعمل شاسيه بحيث تحط عليه الساين اللي هو اليوفط الخاصه سواء بمعرض وما الى ذلك، برضو لازم تاكد ان منظومه التثبيت متثبته في سقف او متثبته في الفواصل ما بين الازاز، عشان لما تيجي تركب الكلادنج ما يحصلش لا قدر الله كسر في الازاز، او تلاقي مقاول الكلادنج عمل لك الموضوع بطريقه غير صحيحه. فخد بالك وانت شغال بتركب